الليلة صارت تاكل بشر، الاصفر صرت Yo, أشوفه Gucci. أحمر. ها صافن من يا درب افكر، صافن والخلة ترى تهستر، الدولة صارت تاكل بشر، الاخضر صرت اشوفه احمر. لو بيدي ابعد عن نطاقي، هنا نش عندي اني باقي، من دولة لو من شغل، بس المشكلة اني يا سلام، بال 26 والدولة مطلوبة، خل نبوق الشعب هم اللي يدفعوها، بس متاها من تلقاها، حالنا حال العايشين بفالهالا. ماكو راحة بالعراق، لا لا لا، بالحلال صعبة يجمع المالا، شبيها سايبة كنا حصان طروادة، كابز زلغ روحك كمل عنده مادة. والوضع صعب لما توقع بالديون، عكس اللي جل الدنيا وجوا راسه 100 مليون. خذ جقارة واسحب نفس، هاي الدولة لو تموت صدق بيك ما تحس. سوي من مربع زبالة واسوي تحديد الكل، وين اللي ياخذنا ويجمعنا ويدزنا العم ميركل؟ لا ايجار لا هموم، لا ما تنعلس فد يوم، راحة بال بالخارج راح تعيش بكل الاحوال. صافن من يا درب افكر، صافن والخلة ترى تهستر، الدولة صارت تاكل بشر، الاخضر صرت اشوفه احمر. لو بيدي ابعد عن نطاقي، هنا نش عندي اني باقي، من دولة لو من شغل، بس المشكلة اني هي انصب البيس يطز بالوضع لانه ما له امان، الفرصه لو مرت لي كان طالع من زمان. حظه مكتوب انا اظل بس اقدر اعيش بكل مكان، خارج العراقي عادي واكل خبزه وبيتنجان. الكرامه محفوظه وتطور نفسك ما تنهان، صعب بيتك واقع وتذب دموع اهل الجيران. يبقى يركض ورا الفاشل حتى لو تمطر حريه، نصها تبكي نصها تفرح نصها تطب اللي راح. حاكم من عندنا حلم وصار بالعراق هذه الحاله، بزعتنا والوضع لا ما ينطاق. رفرف يا علم تبقى عالي، اي نقاش ترى العب الغالي على الغالي. دولتنا صارت نهار الليل. انا اللي اتعجب عليه شلون عايش بيها ذيل، دق طبول كل من وفريقه، مو شعب صايره مثل مزيقه. صافن من يا درب افكر، صافن والخلة ترى تهستر، الدولة صارت تاكل بشر، الاخضر صرت اشوفه احمر. لو بيدي ابعد عن نطاقي، هنا نش عندي اني باقي، من دولة لو من شغل، بس المشكلة اني عراقي.